واحد بيتكلم مع زميله في الفصل، فالأستاذ قال له اقف. قال له نعم يا مستر. قال له بتتكلم ليه وانا واقف؟ قال له لا، ده انا بسأله بس على حاجة. قال له لا ما تسألهوش، اسألني انا. قال له طيب معاك رقم حنان؟ واحد مصري قالوا له هنغمي لك عينيك ونحط مراتك في وسط 20 واحدة ونشوف هتقدر تتعرف عليها ولا لا. غموا له عينيه وحطوا مراته في وسط 20 واحدة وفضل يمشي قدامهم واحدة واحدة لحد ما وصل لمراته ووقف قدامها وقال هي دي. الناس استغربت، قالوا له انت عرفتها ازاي؟ قال لهم قلبي ارتاح لهم كلهم إلا دي. واحد بيقول لمراته قربي خدك على خدي كده. قالت له عيب يا راجل العيال صاحيين. قال لها لا بس قربي لما نشوف شنب مين اطول من التاني. واحد مسطول صحي الصبح وعايز يكوى قميصه وما عندوش مكوى، فراح يستلف مكوى من جارته، فنزل سلمتين وقال لنفسه هتقولك خلي بالك منها. نزل كمان درجتين وقال لنفسه هتقولك ما تأخرهاش. نزل كمان درجتين وقال لنفسه هتقولك دي ياباني واوعى تكسرها. هوب لقى نفسه قدام الباب، رن الجرس، فتحت له قال لها طز فيكي وفي مكوتك. واحد ومراته قاعدين اخر الليل يتغازلوا مع بعض، فهو بيقول لها ربنا يجعل يومي قبل يومك، هي تقول له بعد الشر ربنا يجعل يومي انا قبل يومك. وفضلوا على الحال ده طول الليل. جارهم سمعهم ومش عارف ينام، راح مخبط على الباب. راحت رايحة تفتح الباب فبتقول مين؟ قال لها انا عزرائيل. راحت جارية على جوزها وقالت له قوم يا راجل في حد بيسأل عليك بره. 3 اخوات راكبين قطر، فواحد منهم طلع دماغه من الشباك فجه قطر معاكس راح مطيرها له. بعد شوية اخوهم التاني طلع ايده برضه من الشباك، جه قطر معاكس راح مطيرها له. قعد يصرخ يصرخ، فالمهم اخوه التالت بيقول له يعني انت اخوك دماغه طارت ما سمعناش صوته، انت دراعك طار هتفضل تصوت؟ أم ربيع تعبت ودخلت المستشفى، فنسوان الحارة قرروا يروحوا يزوروها. اتفقوا مع واحد عنده ميكروباص إن ياخدهم هما ال9 يوديهم المستشفى وكل واحدة تدفع 10 جنيه. قال لهم الميكروباص بيشيل 10، يا ريت تشوفوا كمان واحدة علشان نكمل العدد. راحت قالت له خلاص هو ده عددنا. بعد ما اتحركوا بالميكروباص شافوا ام هدير جاية بتجري بتحاول توقف الميكروباص. السواق قال لهم خلونا ناخدها معانا علشان نكمل العدد. رفضوا وقالوا له لا ام هدير لا بلاش ام هدير، ام هدير منحوسة ولو ركبت معانا يبقى في حاجة هتحصل. قال لهم لا بلا منحوسة بلا بطيخ، أنا أهم حاجة عندي الفلوس، أهم حاجة 10 جنيه. قالوا له انت حر وذنبك بقى على جنبك. أول ما فتحت الباب قالت لهم انزلوا يا نسوان، أم ربيع طلعت من المستشفى. عيل صغير بيقول لأمه أنا شربت في كوباية من النيش. قالت له إيه؟ نعم يا روح أمك. قال لها أنا شربت شاي مع سجارة حشيش. قالت له أنا بحسب. واحدة اتصلت بالدكتور وقالت له ممكن سؤال معلش؟ قال لها اتفضلي. قالت له أنا متجوزة وطلعت حامل. قال لها ألف مبروك. قال لها إيه المشكلة؟ قالت له المشكلة إن أنا حامل في 2. قال لها احمدي ربنا. قالت له المشكلة إن أنا لسه صغيرة ومش هقدر أقعد في الحمل 18 شهر. قال لها 18 شهر إزاي؟ قالت له مش دولت عيلين وكل عيل بيقعد 9 شهور، يبقى الاتنين هيقعدوا 18 شهر. ينفع بعد إذنك أنزل واحد منهم؟ واحد اتصل بحبيبته فبيقول لها صباح الخير يا عسل. راحت أمها ردت عليه قالت له العسل لسه مصحيش. قال لها أمال مين معايا؟ قالت له النحلة. واحد بتاع سمك ابنه مات، ماشي في الجنازة يقول كان صاحي وبيلعب. واحدة بتعيط على قبر جوزها وبتقول اتبهدلنا من بعدك يا سي إبراهيم، حمادة ابنك عايز هدوم، وعبير بنتك عايزة فستان، وهشام ابنك عايز يتجوز. تاني يوم جالها في الحلم قال لها أنا في القبر يا فتحية مش في دبي.